واللي تتفتت يا كاسكاروتي أكثر من قصص الأميرات التافهة. تقصد فرقيطة؟ شنو نقصد؟ فتيت منظرتك جيفة. كنت مطلب للمخرج باش يعدل الفيلم ويخليك تموت على خيا. هاكم توكي على الاخر. عايش وفرير. باش نمشي للمخرج ويعطيني دورك. شنو اللي راجل للمنشية وبو العيفة وبالقاسم باش نمرر لك عيشتك forever. تفو شلا فن بين يديك. هذه ريحة الفازلين ونستعملها في كل مارك فرقيطة. انت تعرف لي انا نتعسس من الفازلين. ما عادش حاجتي باش نرى منظرك على القاعة مرة أخرى. ما نسألكش هالمعروف يا كسكروتي، تو نرجع لك كسكروتي.